اي وينكم؟ وين او تعب شوية، حق متاع ربي. روحت ما رقدتش من البارح، تعذبت في الاستديو في الشرقية متاع قناة التاسعة. بس هما مش منهم، هما في خدمة من 7:30 تقريبا، لله في سبيل الله، 7:30 لله في سبيل الله لل4 متاع الصباح، فهمت؟ وأنا في الاستديو الترايج ملوني دوم غادي أقعد أصبر كذا، مش منهم stress متاع خدمة. يعطيهم الصحة équipe تحفونا وعباد باهين. أنا خذيت بخاطركم وجيت، مش نحكي على شعبي، نحكي على التلفزة. عاونوا شوية ديار لويو، فهمت؟ أنا ما خديت من عندكم حتى شيء، وما ما طلبتكم في شيء، ما طلبتكم في حتى شيء، فهمت؟ حتى l'hôtel الأولاني بت فيه ليلة برك زبي دورات 4 سوايع وخرجت هربت، مش منكم زاد، فهمت؟ مشيت النابل، فهمت؟ هاو جا الترين، واي هاو جا، هاو جا الترين ويا الزب. حبيت نوري لل دالي وسمير، ما تنجمش تشريها المحبة متاع العباد والوزراء وكجماعة والزبي، ما تنجموش. أنا c'est un petit exemple، أعوذ بالله من كلمتين. ريت المحبة متاع الشعب الويو علاش؟ بالنسبة هذوكم العباد اللي يحبوا بعضهم، فهموني، فهموا زبي. وانت يقعد ما فاهم حتى شيء، اقعد في القصر متاعك، واقعدوا في قصوراتكم وفي بيرواتكم، اقعدوا ديما ماكم فاهمين حتى شيء. كي نهار الشعب يتكرس وزبي تفهموا ربي، توليو هاربين في التياير وقاصدين ربي. يخدموا على رواحكم ضمير وشوفوا زب الشعب راهو ذوق في الداء زبي، فهمتي؟ ورحمة بابا روحت نفرق في الفلوس زبي ونبوس في العباد هاي. ورغم اللي انا محتاج، محتاج شنو محتاج؟ معناتها اللوكس، ما عنديش لوكس، ما عنديش كراب واحد. ورثت حويجه في نابل في دار شعبان، الحمد لله يا ربي، وانيش ناكل فيها غادي وزبي. انا قاعد هوني بحذا دجاجاتي، نحس روحي حر. انا ويدورو غادي، فهمتي؟ نحس روحي حر. جيتكم بجاه ربي، هاون كريتو درس يا دالي دالي، يا سمير الوافي ولا شو اسمك، ما نحبش نسميك، صح عليك انت عملتهم يا ولادي. كونوا رجال وزبي، ونقصوا من الجنان نتاع الزبي، نقصوا من الجنان اللي راكم عملتوا العار. انا حشمت في بلاصتكم، تبكيو بالدموع يا ولد منانه، يا شو اسمك، يا حقا نسيت. نعرفوهم مني هذه entre guillemets الاسرم ال faux nom هذا، خاطر حتى انا قعدت بات الاسم الاسرم عائلة كبير. عرفتك شكون وانت جيران في دار شعبان، مش فهمت؟ ماك شعباني ومانيش سميك خاطر ولد عائلة، وهاك خاطر مخبي، وقعد ديما مخبي هكاك خاطرك جربوع ونعرفك من البكري، وظهرت معناتها avec des preuves، وانا ما نحبش. صحيح l'affaire مشات على روحها يا ودي، احشم على روحك يا ودي، راني اقسم بالله العظيم حشمت في بلاصتك. شفتوا بعينيكم كي صدمنا عليكم في مطار كرتاج، يلزمنا لحن وغناية، شفتوا بعينيكم لا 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 شعب الويو لحنوا لي غناية الولاد، محلاك الجو في المطار. ونيكم امنيتي نهارتها الزب نجيب camion Berliet semi-remorque مبلع بالسلته ونيكو في وسط كياس والعباد تشوي وتشتح ويبدا في الزبي نعند زب ورم العيشة نتاع الزب. اش بيك الزبي؟ اوه اوه ترينو ويو ويو سالي وين قصته؟ ورحمة بابا روحت نفرق في الفلوس الزب ونبوس في العباد هاي. ورغم اللي انا محتاج، محتاج شنو محتاج؟ معناتها اللوكس، ما عنديش لوكس، ما عنديش كراب واحد. ورثت حويجه في في نابل في دار شعبان، الحمد لله يا ربي. وانيش ناكل فيها غادي وزبي، انا قاعد هوني بحذا دجاجاتي، نحس روحي حر. انا ويدورو غادي، فهمتني؟ نحس روحي حر. جيتكم بجاه ربي، هاونا كريتو درس يا دالي دالي، يا سمير الوافي ولا شو اسمك، ما نحبش نسميك، صح عليك انت عملتهم. يا ولادي كونوا رجال وزبي، ونقصوا من الجنن متاع الزبي، نقصوا من الجنن اللي راكم عملتوا العار. انا حشمت في بلاصتكم، تبكيو بالدموع يا ولد منانة، يا شو اسمك يا حقا نسيت، نعرفوهم مني هذه entre guillemets الاسرم ال faux nom هذا، خاطر حتى انا قعدت بات الاسم الاسرم عائلة كبير. عرفتك شكون وانت جيران في دار شعبان، مش فهمت؟ ماك شعباني ومانيش سميك خاطر ولد عائلة، وهاك خاطر مخبي، وقعد ديما مخبي هكاك خاطرك جربوع. لا شعبي نحكي على التلفزة، عاونوا شوية ديار لويو، فهمت؟ أنا ما خديت من عندكم حد شيء، وما ما طلبتكم في شيء، ما طلبتكم في حد شيء، فهمت؟ حتى اللوتيل الأولاني بت فيه ليلة برك زبي، دورات 4 سوايع وخرجت هربت، مش منكم زاد، فهمت؟ مشيت النابل، فهمت؟ هاو جا الترين، ويا هاو جا، هاو جا الترين يا زب. حبيت نوري لل دالي وسمير، ما تنجمش تشريها المحبة متاع العباد والوزرة وكجماعة وزبي، ما تنجموش. أنا c'est un petit exemple، أعوذ بالله من كلمتين. ريت المحبة متاع الشعب الويو علاش؟ بالنسبة هذوك من العباد اللي يحبوا بعضهم، فهموني، فهموا زبي. وانت يقعد ما فاهم حتى شيء، اقعد في القصر متاعك، اقعدوا في قصوراتكم وفي بيرواتكم، اقعدوا ديما ماكم فاهمين حتى شيء. كي نهار الشعب يتكرس وزبي تفهموا ربي، توليو هاربين في التياير وقاصدين ربي. يخدموا على رواحكم ضمير، وشوفوا زب الشعب راهو ذوق في الداء زبي، فهمتي؟ هاي وينكم مي؟ هاو تعب شوية حق متاع ربي، روحت ما رقدتش من البارح، تعذبت في الاستديو في الشرقية متاع قناة التاسعة، بس هما مش منهم، هما في خدمة من 7:30 تقريبا، لله في سبيل الله، 7:30 لله في سبيل الله، لل4 متاع الصباح، فهمت؟ وأنا في الاستديو الترايج ملوني دوم غادي أقعد أصبر كذا، مش منهم stress متاع خدمة. أتيهم صحة équipe تحفونا وعباد باهين. أنا خذيت بخاطركم وجيت، مش نحكي على.